السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد معايا في قناه منوعات كروشي آية. في هذا الفيديو ان شاء الله كما كتلاحظوا عندي هنايا قفازات للاطفال بدون اصابع، طريقه سهله وزوينه. هنايا الحاشيه اللي سبق لي درت كتيره مزيان، وغادي نبداو ان شاء الله. كنحتاجو كروشي من الصوف ولا الخيط. هنا انا درت 12 سلسله، درت 12، تقدروا ديروا اكثر. وغادي نبدا نعمر فرزات حشو. هاد الحاشيه هذه مزيانه بالنسبه للقفازات حيت كثيره باش تكون سهله اليد تدخل لنا اليد بسهوله. هنا انا غادي ندير 30 سطر هذا القياس هذا. نتوما دائما غتاخدوا العبار على الشخص اللي غيلبس، وغتبداو تخدموا تعبروا لي على يديه حتى كديروا القياس ديال اليد. وغادي نرتفع بسلسله وغادي نقلب هكا ونجي لهاد السلسله هذه هكا. وحتى هاد الغرزه هذه اللي في القم حتى هي ما نساوهاش. وغادي نرتفعوا دائما بسلسله ونقلبوا بحال هكا ونبقاو بنفس الطريقه. هنا الشكل راه مازال مكيبانش الشكل ديال الزواقه. المهم هنا غادي نبقى غادي كي قلت لكم غادي نكمل هاد الحاشيه هذه، من بعد غنرجع نوريكم الطريقه ديال هاد البلاصه هذه، وغادي نسالي ان شاء الله الحاشيه ونرجع لكم. كما كتلاحظوا هنايا ساليت هاد الحاشيه. انا غادي نطويها بحال هكا على جوج. من بعد غنجيب هاد الغرزه هذه وغنجي هنايا وغندير واحد
نحط غرزة منزلقة بحال هكا نثبتو. غادي نرتفع بجوج سلسلات وغنبدا ندير هنايا غرزة حشو، هنايا كنديرو عيننا ميزاننا، منزيروش بزاف ما نرخيوش بزاف بحال هكا. هنا انا غندور بغرزة حشو دورة كاملة، وغنزيد الدورة الثانية والثالثة كذلك. من بعد غنجي نوريكم طريقة كيفاش نزيدو. هنايا كما كتلاحظوا هنايا فين كنزيد باش تجينا هنا البلاصة هذه واسعة باش نديرو الصبع، هنا بلاصة الصبع الكبير. وان شاء الله غادي نديرو واحد 3 سطورة تقريبا ونرجع لكم. كما كتلاحظوا هنايا ساليت 3 سطورة بلا ما نزيد ما والو بحال هكا. وهنايا درت واحد 4 ديال الغرزات، وهنايا غادي نزيد بحال هكا. وغنزيد هنايا في هذا القنت باش يجينا بحال هذا الشكل هذا من هنايا. صافي كنبقاو خدامين عادي. ما غاديش نبقاو نزيدو بزاف باش ما تجيناش واسعه.
كما كتلاحظوا انا زدت هنايا في هاد البلاصه هادي وفي هاد الجهه هادي في هاد الجهه هادي حتى هي غادي نحسب هنايا 1 2 3. هنايا في هاد الغرزه الرابعه غادي نزيد 2 غرزات باش نكونوا بلاصه اللي غادي يكون فيها الصبع. كما كتلاحظوا هنايا راه بدا كيعرض صافي. غنبقاو بنفس الطريقه نبداو نزيدو في هاد الجهه هادي وفي هاد الجهه. وهنايا غادي نبدا نزيد مره سطر نزيد فيه سطر ما نزيدش باش ما يجيش واسع بزاف. المهم نتوما تخدموا وتعبروا وتقارنوا مع القفازه الثانيه الاولى واش جات قد وكنحسبوا من طبيعه الحال شحال من سطر. كنرتفع بسلسله هنا غنزيد غرزة وهنا كذلك غادي نزيد غرزة في السطر الثاني ما غاديش نزيد. هاد البلاصه هادي غادي نخيطوها من بعد كما كتلاحظوا كنبداو نخدموا هنايا ونعبروا. كما كتلاحظوا غادي نبقى نزيد حتى لهاد البلاصه هادي وغادي نحبس. وهنايا غنبدا كي قلت لكم غنبدا نزيد مره ما نزيدش غير مره نزيدو هنايا شويه وهنايا غنبقاو نزيدو واحد شويه من بعد غادي نحبسو الزياده. غادي نكمل هذا الشيء اللي بقى ليا بهاد الغرزه حشو وغنجي باش نوريكم هاد السطر هذا بهاد الغرزه هادي كتجي زوينه بزاف. كتلاحظوا بقاو معايا لاحظوا معايا هنا اخواتي انا ساليت هنايا الاسطر اللي بقاو ليا. هنايا عندي عدد الاسطر هنايا 10 وفي نفس القياس في الجهه الثانيه 10 الاسطوره. من بعد غنوريكم هاد الباقي هادي اللي غنديرها دابا. هنا لا تقدروا تعبروا بحال هكا كما كتلاحظوا هنا جينا قد هنا. من بعد ما ساليت هاد السطر هنا يرتفع ب3 سلسلات كما كتلاحظوا. هنايا غادي نفوت هاد الغرزه هادي لاحظوا معايا الاولى وغادي نفوت هاد الثانيه 1 2 غنجي الغرزه الثالثه وغندير عمود والغرزة الثانية كذلك عمود بالطريقة.
غادي نجيو هنايا وغادي نرجعو للخلف وغنجيو لهاد الغرزة اللي حنا فتنا بحال هكا، كندير عمود بهذا الشكل وغنجي للعمود السلسلة الثانية كذلك هي هذه، وغندير العمود الثاني جينا على هذا الشكل، وغندير نفس الطريقة. هنايا غنفوت هنايا الغرزة الاولى الثانية وغنجي هنايا الثالثة وغندير عمود بهذا الشكل، وغنجي العمود الثاني وغنجي لهاد الغرزة اللي خليت هنايا في الخلف وغندير عمود ونجي لهاد السلسلة كما كتلاحظوا الطريقة. دائما كنفوتو الغرزة الاولى الثانية وغنجيو الثالثة وغنديرو عمود، الغرزة الثانية كذلك عمود، وغنجيو لهاد الغرزات نتمنى تكون طريقة واضحة. دائما الاولى الثانية ما كنخدموهاش، كنمشيو مباشرة للسلسلة الثالثة وكنديرو عمود، منزيروش بزاف، من بعد غنجي السلسلة كنتمنى يكون الشرح واضح. وغندورو على هاد الجهه هادي كامله دوره كامله بنفس الطريقه حتى لهاد البلاصه هادي. من بعد انا غنجي غنوريكم الطريقه كيفاش غادي نديرو هنا باش نخليو هي الصبع بحال هكا. هنا غادي نحسبوا شحال من غرزه كاينه بهذا الشكل هذا، غادي نحسب من هنا وهنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هنا عندي 12 من هاد الغرزات هادو، يعني غادي نديرو نفس الحساب هنايا. واخا يجينا عدد الغرز اكثر من هاد الجهه هادي غادي نحاولوا ننقزوا بعض المرات الغرزات حتى يجينا الحساب قد باش ما تجيش وحده كبيره وحده صغيره. المهم طريقه سهله، الاخوات كل وحده غتعرف كيفاش دير باش واخا يجينا الحساب زايد غادي نعرفوا كيفاش نديرو باش يجيونا نردوهم قد ماشي مشكل. حيت اصلا هما ملي كيتلبسوا الصراحه ما كيبانش باقي كيجيو مزيرين على اليد، كيبانوش باقي راه وحده واسعه ولا وحده كبيره ولا وحده صغيره. دائما كنديروا عيننا ميزاننا، نبداو نقيسوا ونعبروا حتى كنكملوا الخدمه ديالنا.
غادي نكمل بنفس الطريقة ونرجع نوريكم كيفاش ندير لهاد الجزء الاخير في هاد القفازات هادو. هنايا كما كتلاحظوا انا ساليت هاد الزواقه وراني هنايا درت في الحساب قد عندي 12 من هاد الغرزات هادو، وهنايا كذلك درت 12. من بعد انا ساليت هنايا ودرت غرزة حشو حتى لهاد البلاصه هادي. من بعد هنايا انا حسبت، هنايا غادي نحسب، لاحظوا معايا هاد الغرزات هادو الزواقه هادي. هنايا 1 2 3. غادي نجي هنا في النهايه ديال الغرزه هذه، هنا فين غادي ندير نسد هنايا بالسلسله، غادي ندير هنا 3 ديال السلسلات هكا. هنا تقدروا تعبروا على الصبع ديال الشخص. غادي نجي لهاد الغرزه هذه بحال هكا. هاد البلاصه هادي من بعد غادي ندورو عليها واحد تقريبا 3 ديال الدورات بهاد الغرزات حشو باش يبان لينا الصبع هكا، ولا تقدروا تخليوه غير هكا عادي ما نديرو ليه حتى حاجه. صافي هنايا غادي نبقى ندور بغرزة حشو. هنايا انا غنزيد شويه لهاد الجهه هادي، غنزيد واحد الغرزه. من بعد غنبقى نزيد ندير في غرزة حشو بلا زياده بلا حتى حاجه، نبقاو كندورو عادي. غادي ندور بهاد الغرزه هادي، وهنايا غنجي حتى لهاد السلسله هادي، وغادي ندير هنايا ثلاثه الغرزات بغرزة حشو. من بعد غنبقى ندور عادي قلت لكم بلا زياده. هنايا غادي ندير عندي هنا شحال من سطر، 1 2 3 4 5 6 لا عفوا 5. عندي هنا 5 ديال الدورات بهذه غرزة حشو. غادي نزيد، غادي ندير هنايا 5 كذلك، وغادي ندير ثاني نفس الطريقه. غادي ندير هاد الزواقه هذه هنايا كما كتلاحظوا. من بعد ثاني كنديروا غرزة حشو، طريقه سهله. غادي نبقى ندور لاحظوا معايا هنا اخواتي كي قلت لكم هنايا درت 5 ديال السطوره بغرزه حشو، ودرت نفس الزواقه اللي درت هنايا في السطر الاول. انا درت هنايا في السطر الثاني بنفس الزواقه عادي، وهنا كذلك زدت درت 5 ديال السطوره بغرزه حشو. وهنايا غنوريكم هاد الحاشيه هادي، كنتمنى تكون كتبان لكم.
لاحظوا من هنا معايا مزيان. هنا ما غاديش نخدم هكا لقدام، هكا قدامي بحال هكا للامام، غادي نرجع بحال هكا للخلف، غادي نلوي على الكروشي بحال هكا، وغنجي لهاد الغرزه اللي في الخلف وغندير غرزه حشو. غنجي كذلك لهاد الغرزه هذه وغندير غرزه حشو. هنا كنخدمو هكا بالمقلوب، كنرجعو للخلف كنديرو غرزه حشو، كتجينا بحال هكا، تجينا واحد الزواقه هكا ملويه، كتجي زوينه الصراحه. كنرجعو للخلف، من بعد كنديرو غرزه حشو. نتمنى يكون كتبان لكم. كما كتلاحظوا غادي نكمل هذا السطر هذا، وغادي ندير هنايا قلت لكم غادي ندورو بحال هذا الشكل هذا. غادي ندير واحد 3 ديال الاسطور او 4 بغرزه حشو، غير باش يبان لينا هكا الصبع. واللي ما عجبهاش تقدر ما ديروش، تقدر تخليها غير بحال هكا حتى هي كتجي مزيانه. انا غادي نكمل هذا ونخيط هاد الجهه هذه، وغنوريكم الشكل النهائي ديال القفازات. كيجيو عاديين وسهلين. هنايا كما كتلاحظوا، هنايا بغيت نوريكم واحد شويه، هاد شويه اللي بقى ليا هنايا انا درت عندي هنايا 1 2 غنكمل هاد السطر هذا. هنايا انا صافي ساليت، وهنايا غادي نخبيو هذا الخيط هذا. كما كتلاحظوا معايا اخواتي، هنايا انا ساليت القفازات ديالي
وهنايا كنوصل لنهاية ديال الفيديو. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم، وكنشكركم بزاف على المشاهدة، والى فيديو مقبل ان شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.